المخدرات في الامم المتحده بتحدد انواع المخدرات تحديد دقيق ومجرمه في القانون وموضوعه في الجداول. مفيش حاجه اسمها المخدرات الرقميه. مفيش حاجه في العالم اسمها مخدرات رقميه، هي مؤثرات صوتيه تؤثر على العصب المركزي، على الجهاز العصبي المركزي. فتروحي للشخص اللي تحت تاثير هذا الجهاز ان هو وصل لمرحله تخدير. المخدرات عموما بتاثر على الجهاز العصبي، فهو بيطلع لك بطريق تاني يؤثر لك على الجهاز العصبي المركزي للشخص من خلال مزيكا، ودي معروفه من زمان، ويمكن في بعض الناس بتوع الروك بتوع زمان زي مايكل جاكسون كان بيستعين باطباء نفسيين عشان هذا الامر يوصل لهذا الامر. مفيش حاجه اسمها مخدرات رقميه، المخدرات بتعرف والمخدرات بتتاخد باحدى طرق تعاطي سواء كان بالشم او بالبلع او بالابر، مفيش حاجه اسمها مخدرات رقميه. اللبنانيين هكمل بعض الاخوه في لبنان هم اللي اشاعوا هذا الامر ونزلوه على النت ومشوه على ان ده حاجه اسمها مخدرات رقميه. هي مزيكا بس مش تحت بند المخدرات خالص، والا كانت سارعت الدول الى الامم المتحده وادرجتها ضمن المخدرات. لم تدرك حاجه اسمها المخدرات الرقميه، مفيش حاجه احنا في دول العالم اسمها مخدرات.